اف دو اكس تساوي جذر مربع اكسبونونسيال 2 اكس ناقص اكسبونونسيال اكس. تأكدوا هي هادي. بغينا نحددو دي دو اف تاعها شنو ندير؟ اكس ابارتيان ا دي دو اف يكافئ ما بداخل هادي ما بداخل الجذر اكبر من او يساوي صفر. هنا باش كلك تعامل بالاكسبونونسيال اكس كيف كتشوف اكسبونونسيال اكس عامل اكسبونونسيال اكس ناقص واحد اكبر من الصفر. متعرفين لحد دابا فين هادي اش عطينا هادي غنديرو بما ان اش كتعرف على الاكسبونونسيال اكسبونونسيال اكس اكبر قطعا من الصفر فان اش غتبقى باش تكون هادي كبر من او تساوي زيرو. عندك الاكسبونونسيال اكبر من او تساوي زيرو يعني عندك الاكسبونونسيال ديما موجب يعني محقق. بغينا هادي بغينا تكون موجبه. سمحوا لي عافاكم لا بغيت بين هادي موجبه خاص تكون هادي عندك الضرب يعني خاص تكون هادي موجبه وهادي موجبه. وبما ان هادي اكبر قطعا من الصفر هادي اكبر قطعا من الصفر الوغ غادي كي غتكون بغات تكون هادي الا بغات تكون هادي فهادي اكبر او تساوي هادي خاصها تكون اكبر او تساوي زيرو. شوف عندك تبو معايا عندك الاكسبونونسيال اكس اكبر قطعا من زيرو هي موجب هاي موجب بلس هاي بلس هاي سمحوا لي تسمع هاي بلس هادي الا بغات تكون جوده موجب هي بلس بلس كيساوي بلس. خاص الا بغا يكون جوده تاعهم بلس خاصها تكون هادي بلس حقاش بلس بلس هو بلس. وبما ان هنا كاين اكبر او تساوي زيرو وهنا كاين قطعا من زيرو هادي خاصها تكون اكبر او تساوي. علاش؟ شوف هادي ديما كتخالف زيرو هادي الا بغات تكون هادي فهادي كتساوي زيرو خاص تكون هادي تساوي زيرو. حقا شوف بحال كي قلت عندك واحد بزيرو اكس بزيرو هي زيرو اكس عدد كيخالف زيرو بحال كتاها ليكسبونسيال عدد كيخالف زيرو هذا اعتبرو عدد كيساوي زيرو. ممكن يساوي زيرو هذا مفيش الاكسبونسيال بوحدو هذا ممكن يساوي زيرو متفقين. المهم هذا درت لكم ملحوظه باش نحاول نشرح لكم. شوف صنت وانا نشرح لكم كتعرفوا الاكسبونسيال اكبر قطعه من الزيرو ها هذا اكبر قطعه من الزيرو هذيك خص يكون بغات تكون هذه اكبر قطعه من الزيرو خص تكون هي اكبر من الصفر. واش قطعا الا كانت هذه اكبر قطعه وهذه اكبر قطعا خاص الخير كي غيكون اكبر قطعا ولكن هذيك اكبر او تساوي يعني اللي خص تكون اكبر او تساوي. سمحوا لي نمسح السبوره انا هذه زدت لكم ملحوظه من عندي. صنت واش غتقولوا فإن هذا تكافئ لينا اكسبونونسيال اكس ناقص واحد اكبر من او تساوي زيرو. تقدر من هنا تقدر دير شوف تقدر من هنا تقدر دير كاين جوج طرق نوريهم لك دابا طريقه نوريهم لك دابا الطريقه الاولى تقدر دير. الطريقه الاولى تقدر دير الذين دو اكس اكبر من او تساوي واحد واحد غتصيفطو للطرف الاخر تكافئ. بغيت تحيد الاكس اش غتدخل الين حقا كتعرف الين اكسبونونسيال اكس كيساوي اكس غتولي اكس اكبر من او تساوي الين واحد يعني اكس اكبر من او تساوي زيرو. دخلتي الين هنا والين شوف هاكي درنا ها الين اكسبونونسيال اكس اكبر من او يساوي الين واحد الين غيطيح مع الاكسبونونسيال غتبقى اكس اكبر من او تساوي زيرو حقاش الين واحد زيرو. الوغ دي دو اف غتبقى هكا تكافئ اذا دي دو اف ولات هي زيرو مغلوب بليس لافين على زيرو مغلوب لقاش عندك اكبر او تساوي. دابا الطريقه الثانيه تكون معايا في الطريقه الثانيه نمسح السبوره من هنا في الطريقه الثانيه غيدير من هنا اش غيقول في الطريقه الثانيه غيقول لدينا غيحاول بحال قلت غيحاول يدير زول الاشاره تاع هادي غيقول لدينا اكسبونونسيال اكس ناقص واحد تساوي زيرو تكافئ اكسبونونسيال اكس تساوي واحد تكافئ غيدخل الين اكسبونونسيال اكس تساوي الين واحد تكافئ اكس تساوي زيرو حقاش ال كيتختلف مع الاكسبونونسيال. مولا غيدير واحد الجدول بحال غيدير هنا اكس اكسبونونسيال اكس ناقص واحد زيرو هنا فين كيساوي زيرو بليس لافينين موان لافين. غندير واحد القاعده نذكركم بها ديما كنقولها لكم غيدير الفا اكسبونونسيال بيتا اكس زائد غاما
هي الفا في بيتا. هي الفا في بيتا. هي الفا في بيتا. الفا هنا فين؟ الفا هنا عندك اكسبونسيال اكس ناقص واحد. الفا هي واحد وبيتا هو واحد، المهم اللي حدا الاكس. الفا في بيتا واحد في واحد شحال؟ واحد. كي ندير بوزيتيف الوغ بليس من واحد. متفقين؟ غنمسح هذا غيقول حنا بغينا تكون اكبر او تساوي، اذا غيدير تي دو اف تتساوي زيرو مغلوق بليس لافين. علاش درنا زيرو مغلوق؟ لحقاش عندك او تساوي. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا غنمر للسؤال الموالي. السؤال الموالي قال لك ادرس قابلية الاشتقاق اف. شويه عليكم شويه عليكم. دابا اش غنمسح هاد تي دو اف، عقلوا على تي دو اف. نمسح هاد الشيء باش نكمل لكم شنو نقول. نقول لدينا، نقول هكا لدينا، صنتو لي مزيان، حلوا لي معاكم وديناتكم مزيان. صنتو لدينا اكس يؤول اكسبونونسيال اكس دالة، هادي كي ندير قابلة للاشتقاق على تي دو اف. واش فهمتو هادي ولا لا؟ قابلة للاشتقاق على دي دو اف لحقاش اكسبونسيال دايرة قابلة للاشتقاق على ار، وهادي ضمن ار. متفقين؟ و اكس يؤول لهادي اكسبونونسيال 2 اكس. هادي غيخليها بحكا، غيقول الا بغات تكون في الوسط غيدي اكسبونونسيال او دالة قابلة للاشتقاق على دي دو اف، خاص تكون او دالة قابلة للاشتقاق على دي دو اف. غيقول هاد او هادي، غيقول انا عندي هاد او هي جوج اكس. هاي غيقول دابا جوج اكس دالة حدودية، اذا فهي قابلة للاشتقاق على ار، ومنه فإنها قابلة للاشتقاق على دي دو اف. شنو هي قابلة للاشتقاق بالفرنسي؟ كيكون هي ديغيفابل. متفقين؟ متفقين دابا ياك؟ ها ديك الساعة غيجي غيقول لك وهادي دالة قابلة للاشتقاق هي على دي دو اف. صافي ويسكت. صافي فهمتوني دابا ولا لا؟ غيقول اكس يؤول اكسبونسيال 2 اكس دالة قابلة للاشتقاق على دي دو اف، حقاش كيفنا دابا كيفنا الا كتبغى تكون اكسبونسيال فوق دالة. بغا دابا بهاد المفهوم الا بغات تكون هادي، غنعاود نشرح لكم هاد القاعدة. اكسبونسيال فوق من دالة قابلة للاشتقاق على دي دو اف، المهم قابلة للاشتقاق على واحد المجال اي، خاص تكون هاد او دالة قابلة للاشتقاق على المجال. دابا اش عندك هنا؟ عندك 2 اكس دالة قابلة للاشتقاق على دي دو اف لحقاش حدودية، اذا كنستنتجو بلي اكسبونسيال 2 اكس دالة قابلة للاشتقاق على دي دو اف. غنقولو هو كفرق دالتين قابلتين للاشتقاق على دي دو اف، فإن ماشي اف حقاش اف باقا فيها الجدل، فإن الدالة هادي قابلة للاشتقاق على دي دو اف. ولا تقولو منه اكس يؤول اكسبونونسيال 2 اكس ناقص اكسبونونسيال اكس دالة قابلة للاشتقاق هي على دي دو اف. واش فاهمين ولا لا؟ فهمتوني هادي؟ فهمتوني في هادي ولا لا؟ صافي هادشي اللي غادي نقولو. صافي ومنه فإن هادي دالة قابلة للاشتقاق على دي دو اف. صافي دابا انا بينتها قابلة للاشتقاق. تصنتو مزيان دابا اش درت؟ تصنتو دابا الا بغينا نبينو جدر اف دو اكس دالة قابلة للاشتقاق على واحد المجال نسميو اي، خاص تكون اف قابلة للاشتقاق و اف دو اكس دالة موجبة. اف دو اكس دالة موجبة لدي دو اف لحقاش عندك فيها الجدر. تاك دابا نتا اش عندك؟ عندك هادي وصل لدي دو اف، خاص تبين، خاص تبينها موجبة، يعني هاي لكل اكس ينتمي دي دو اف. دي دو اف اش عندنا؟ خاصو يكون اكسبونونسيال 2 اكس ناقص اكسبونونسيال اكس اكبر من او يساوي زيرو، وفعلا راهو موجب. انا نشرح لكم علاش موجب. دابا هادي شنو غديروها؟ نعملو باكسبونونسيال اكس، هي اكسبونونسيال اكس على اكسبونونسيال اكس ناقص واحد. هادي هي هادي
ليكسبونونسيال دائما موجب كيف ما كان ليكسبونونسيال اكس توجور بوزيتيف كيف ما كان اكس من ار الوغ فانه موجب على تي دو اف. هادي كيف ما كان اكس من ار اكسبونونسيال ديما موجب، الوغ بما ان اكس كينتمي لتي دو اف و تي دو اف عندك داخل ار اكسبونونسيال اكس موجب، اكسبونونسيال اكس ديما موجب. المهم هاو هذا موجب عندك، هذا موجب على تي دو اف. عندك هذا تاهو اكسبونونسيال اكس ناقص واحد. شوفوا الجدول تي دو اف هذا واش موجب ولا لا؟ موجب اكبر او يساوي، لحقاش عندك يمكن يساوي زيرو. علاش؟ على تي دو اف. متفقين؟ بما ان هذا موجب وهذا موجب الجداء تاعو كي موجب، هذا موجب وهذا موجب الجداء تاعو كي موجب. ها الجداء تاعو اللي هو هذا غيكون اكبر او يساوي صفر. الجداء تاعو متفقين معايا ولا لا؟ متفقين. دابا غنصح السبورة باش نكمل لكم. دابا شنو غنقول؟ اذا اكس يؤول جذر هذا ولا اف دي اكس يؤول جذر او أس 2 اكس ناقص او دو اكس ولا اف دو اكس. اف دالة قابلة للاشتقاق على تي دو اف. متفقين معايا دابا ولا لا؟ متفقين. دابا غندوزو دابا نحسبو الاشتقاق مشتقة هاد، بصح صبر باش تحسب مشتق. غندير اف بريم دو اكس كتساوي جذر او 2 اكس ناقص او دو اكس بريم. اش تتساوي؟ شنو هو الاشتقاق تاع جذر اف؟ هي اف بريم على جوج جذر اف. كذلك ماش كتولي او 2 اكس ناقص او دو اكس بريم على جوج جذر او 2 اكس ناقص او دو اكس. اش تتساوي؟ عندك هاد الشقاق تاعك هي او 2 اكس بريم ناقص او دو اكس بريم على جوج جذر او تاع 2 اكس ناقص او دو اكس. متفقين ولا لا؟ دابا نشوفو الشقاق تاع داك الاول تاعك. خاصك القاعدة او دو او بريم هي او بريم او دو او. متفقين. حنا بغينا او دو 2 اكس بريم او جوج اكس بريم اش تساوي؟ تتساوي 2 اكس بريم او جوج اكس. الشقاق تاع جوج اكس هي واحد، الشقاق تاع جوج اكس سمحولي هي جوج، اذا جوج او دو 2 اكس غتقيد هنا جوج او تاع جوج اكس. الشقاق تاع او دو اكس هي نفس ناقص او دو اكس. علاش؟ على جوج جذر او تاع جوج اكس سمحولي هاي ناقص او دو اكس. هادي راه او ديال جوج. متفقين. دابا صح الصبر باش نكمل لكم هنا باش يمكنلكش تعمل هنا، يمكنلك تعمل اكسبونونسيال اكس يعني اف بريم دو اكس اش تساوي او دو اكس عادي. غنعملو او دو اكس 2 او دو اكس ناقص واحد. حيدت او دو اكس غتبقى واحد. هاد او دو 2 اكس راه بحال اكس هي او دو اكس او دو اكس بحال اكس، بحال قلتي اكس او كاري هي اكس اكس. عملتي اكس غتبقى اكس. وكذلك عملتي باكسبونسيال جوج اكس غتبقى اكسبونسيال جوج اكس. راه بحال. واش متفقين ولا لا؟ متفقين. صافي غتوقف حتى غدير على سمحولي على جوج جذر مربع او تاع جوج اكس ناقص او تاع اكس. شاف غنقول لكم واحد الملحوظه انا من عندي قايل لكم عطيو جدول التغيرات. غتقول لدينا او دو اكس اكبر قطعه من الصفر لكل اكس ينتمي لدي دو اف تاعي. جذر مربع او دو 2 اكس ناقص واحد اكبر قطعه. علاش اكبر؟ لحقاش جذر ديما موجب، لحقاش كاين عندك في المقام تعتبرنا اكبر قطعه من الصفر.
غتقول إذا إشارة اف بريم دو إكس هي إشارة هادي، وغدرس إشارة هادي. إشارة هادي راه وريتكم كيديرو تدرسوها، راه وريتكم كيديرو ندرسو إشارة هادي. بحال دابا إشارة هادي إلا بغينا ندرسوها اش غتولي؟ خاص أول حاجة المعادلة. أنا نحل لكم، نعاونكم، نعاونكم باش تحل باش تدرسو إشارات من بعد. غتحل المعادلة اللي غادي إذا اف بريم دو إكس تساوي زيرو، شو كيف؟ او دو إكس ناقص واحد تساوي زيرو، شو كيف؟ تحاول تقول لدينا او دو إكس أكبر قطعة من الصفر، وهذه حتى هي أكبر قطعة من الصفر. إذا إشارة اف بريم دو إكس هي إشارة هادي، ومنهم اف بريم دو إكس تساوي زيرو، شو كيف؟ هادي تساوي زيرو، يعني هادي كتساوي زيرو، يعني اثنان او دو إكس كتساوي واحد، يعني او دو إكس كتساوي واحد على جوج، وغتجبد إكس غتدخل إلين، يعني إلين إكسبونسيال إكس كتساوي إلين واحد على جوج، يعني إلين كيتختزل مع إكسبونسيال كتبقى إكس كتساوي إلين تا واحد على جوج هي ناقص إلين جوج، حقاش قاعدة دي إلين تا واحد على أ هي ناقص إلين أ. علاش قلت لكم خاصكم تكونوا حافظين، خاصكم تكونوا حافظين قضية التعليل، خاصكم تكونوا حافظين متفقين. دابا غنفتح السبورة باش نوريكم كيديرو جدول. غنوريكم كيديرو جدول، تبعو معايا. جدول ها هو، غتكتبو لنا إكس اف بريم دو إكس، اف دو إكس غتحط هاد ناقص إلين في الجدول، غدير موال لانفيني بليس لانفيني، غتحط لنا كتساوي زيرو. اش كدير؟ إشارة إكس إشارة أ، عندك الحدود، عندك هادي ماشي حدود، هي هاد التعبير هذا. نعاود نكتبو التعبير، قلنا ألفا إكسبونسيال بيتا إكس زائد كاما أ هو ألفا في بيتا، ألفا فين هو أ فين هو جوج، وبيتا هو المعامل حدا إكس اللي هو واحد. جوج في واحد شحال؟ جوج، إذا أ كتساوي جوج موجب، إذا باش تكون بليس موان، يعني من الدالة كي الدالة تناقصية تزايدية. ها جدول هنا غدير اف تاع إلين جوج، اف تاع ناقص إلين جوج. إن شاء الله هادشي كامل غنخدمو من نديرو دراسة الدالة تاع إلين إن شاء الله. دابا أنا وريتكم كنديرو جدول التغيرات متفقين. دابا غندوز للدالة الجاية. نفتح السبورة، عطاك في هاد الدالة اف دو إكس كتساوي إكسبونسيال ناقص إكس إلين إكس، نشوفوها ولا لا؟ بحال هكا. قالك هادي دي دو اف، ليكسبونونسيال دي دو اف تاعو هي ار، يعني ما غنهتموش فيها، قلت لكم فقط كنهتمو بالمقام بما بداخل إلين بالجدار المربع. عندنا إلين، الوغ إكس تنتمي إلى ار إلى دي دو اف توكيف إكس أكبر قطعة من الصفر، الوغ دي دو اف هي زيرو واحد محلول بليس لانفيني، ولا هي ار إطوال بليس. متفقين؟ قالك ثم أدرس قابلية الاشتقاق، يعني بغينا ندرسو قابلية الاشتقاق تاع الدالة اف. كنديرو غنقولو لدينا دابا حنا بغينا ندرسو قابلية الاشتقاق، غنديرو لدينا إكس يؤول إكسبونسيال ناقص إكس دالة قابلة للاشتقاق على علاش على دي دو اف. نقولكم شوفوا معايا. دابا قلت لكم واحد القضية، قلت لكم إكسبونسيال أو يمكن تكون دالة قابلة للاشتقاق على واحد المجال، إلا كان أو دالة قابلة للاشتقاق على داك المجال، إلا كان أو دالة قابلة للاشتقاق على داك المجال. هناش عندنا أو؟ عندنا هي ناقص إكس، عندك ناقص إكس أسيدي دالة حدودية بطبيعة الحال، إذا فهي قابلة للاشتقاق على ار، ومنه فإنها دالة قابلة للاشتقاق على دي دو اف. عندك هاد ناقص إكس دالة حدودية يعني فونكسيون بولينوم، الوغ إلي ديريفابل سيغ ار، يعني قابلة للاشتقاق على ار، ومنه فإنها قابلة للاشتقاق على دي دو اف. متفقين؟ وبالتالي ليكسبونسيال ناقص إكس يمكن قابلة للاشتقاق على دي دو اف. عندنا سوليوشن. متفقين ولا لا؟ متفقين.
ولدينا إكس يؤول إلى إكس، هذه دالة اعتيادية، ألوغ دالة بين قابلة للاشتقاق على دي دو اف، يعني قابل للاشتقاق على مجال 0 بلس في هذه، حقاش دي دالة اعتيادية بين متفقين. إذا اف دالة ولا كجو دالتين قابلتين للاشتقاق على دي دو اف، فإن اف دالة قابلة للاشتقاق على دي دو اف. لو إذا اف دالة قابلة للاشتقاق على دي دو اف. متفقين. دابا غنمسح السبورة باش ندوز اف بريم نحسبها. اف بريم دو اكس كتساوي اكسبونسيال ناقص اكس الى اكس بريم. اش تساوي هادي شحال؟ هي اكسبونسيال ناقص اكس بريم بحال اللي عندك دالة في دالة. عرفتينا اف جي بريم اش كتساوي؟ هي اف بريم جي زائد اف جي بريم. القاعدة خصك تكونو حافظينها، هي هادي اف وهادي جي. متفقين. هاي اف بريم جي الى اكس زائد اف هي هادي في جي بريم الى اكس بريم. او دو هاد او دو ناقص اكس بريم شحال؟ كتعرفو بلي الاشتقاق تاع هذا هو اي بريم اكسبونسيال او دو اكس. الوغ الاشتقاق تاع هادي شحال؟ اكسبونسيال ناقص اكس بريم شحال؟ هي ناقص اكس بريم اكسبونسيال ناقص اكس. ناقص اكس بريم شحال؟ هي ناقص واحد. الاشتقاق تاع اكس هو واحد. اكسبونسيال ناقص اكس يعني ناقص اكسبونسيال ناقص اكس. خاصكم تكونوا حافظين هاد. متفقين. خاصك تبان ناقص اكسبونسيال ناقص اكس علاش الى اكس زائد هذا غيبقى نفسه الى دو اكس الاشتقاق تاعو هو واحد على اكس. هادي قاعدة باينة تقدر تعمل باش اكسبونسيال ناقص اكس غتولي تساوي اكسبونسيال ناقص اكس يعني اش تبقى ناقص واحد الى اكس اللي هي ناقص الى اكس زائد واحد على اكس عامل بالاكسبونسيال. متفقين ولا؟ هاهو الاشتقاق. متفقين. دابا بقاتنا اخر عملية جيبو معايا فيها. نفتح السبورة. عطاك اف دو اكس كتساوي اكس او كاري اكسبونسيال واحد على اكس ناقص نحو ناقص واحد على اكس. هذا اش غنقولو فيها؟ اول حاجة بغينا نحددو دي دو اف. هو السؤال اكس تنتمي دي دو اف تكافئ المقام خاصو يخالف زيرو. اذا دي دو اف تساوي ار اطوال ولا ار محرومة من الصفر ولا موالفين صفر اتحاد صفر بليس لافين. السؤال اللي موراه قالك ادرس قابلية الاشتقاق. اش تقول فيه؟ غتقول لدينا اكس يؤول اكس او كاري دالة حدودية، إذا فهي قابلة للاشتقاق على دي دو اف. متفقين. نمشيو لهادي. هادي كي كتشوف راكب عندك الاكسبونسيال ودالة عقلو بحال لديتي اكسبونسيال او دو اكس. تقدر تقول لدينا او دو اكس دالة قابلة للاشتقاق. إلا بغات تكون هاد او دو اكس دالة قابلة للاشتقاق خاصها تكون او دو اكس دالة قابلة للاشتقاق. إلا بغات تصنت ولا بغات تكون هادي اكسبونسيال او دالة قابلة للاشتقاق على واحد المجال تسميوه اي، خاص تكون او دالة قابلة للاشتقاق على داك المجال اللي هو سمينا اي. اش غتقول لدينا اكس يؤول ناقص واحد على اكس دالة قابلة للاشتقاق على دي دو اف. علاش؟ واحد على اكس ولا ناقص واحد على اكس هادو دوال اعتيادية، الوغ قابلين للاشتقاق على ار اطوال. واحد على اكس وجدر اكس قابلة للاشتقاق على ار بلس. هاد كاين عندك واحد على اكس هي من الدول الاعتيادية قابلة للاشتقاق على دي دو اف.
إذن إكس يؤول إكسبونونسيال ناقص واحد، سمحوا لي هاي إكس يؤول إكسبونونسيال ناقص واحد، يعني إكس دالة قابلة للاشتقاق على دي دو اف. عندك جداء وكجداء دالتين قابلتين للاشتقاق على دي دو اف، فإن اف دو اكس دالة قابلة للاشتقاق على دي دو اف، ولا غادي نقول بصفة عامة. إذن اف دالة قابلة للاشتقاق على دي دو اف وتنين. صافي صافي. ولا كجداء دالتين قابلتين للاشتقاق على دي دو اف، فإن اف دالة قابلة للاشتقاق على دي دو اف. واش متفقين دابا ولا لا؟ دابا غنحسبوها باش نشتق هاد الدالة هادي. اف بريم دو اكس كتساوي اكس او كاري او ناقص واحد على اكس بريم. شنو الاشتقاق تاعي؟ عندك بحال قلتي دالة في دالة، اف في جي بريم هي اف بريم في جي زائد اف في جي بريم. الاشتقاق تاعي هي اكس او كاري بريم او ناقص واحد على اكس زائد هاي اف بريم في جي زائد اكس او كاري هي اف او ناقص واحد على اكس بريم. اكس او كاري بريم باين هي اكس او ناقص واحد على اكس اكس او كاري. الشقاق تاع هادي غتشقق في الوساخ، بغيتي تقول في الوساخ اسيدي كنعرف اكسبونسيال او بريم تاعها هي او بريم في اكسبونسيال او. طبقوها، عندك اكسبونسيال ناقص واحد على اكس بريم كتقول هي ناقص واحد على اكس الكل بريم اكسبونسيال ناقص واحد على اكس. كتقول هادي شنو الشقاق تاعها؟ كتقول كنعرف هادي قاعدة بلي الاشتقاق تاع واحد على اكس هو ناقص واحد على اكس وكار. كتقول اذا هاد الناقص غنحاول نخرج من الاشتقاق، غتولي ناقص واحد على اكس بريم اكسبونسيال ناقص واحد على اكس. خرجنا يمكن نخرجوها ولاش كتقول الا مبغيتش تخرجها ما تخرجش سي حتى خليها بحال هكا ناقص واحد، خليها لداخل اصلا. اش تقول عندي هنا الناقص داخل، الا درت هنا الناقص خاصني حتى هنا ندير الناقص، ولا درت هنا الناقص ناقص شحال زائد غتولي واحد على اكس او كاري، يعني هادي غتولي واحد على اكس او كاري بلس ناقص واحد على اكس. نقيدو هنا اكس او كاري فاش واحد على اكس او كاري او ناقص واحد على اكس. اش تساوي جوج اكس اكسبونسيال ناقص واحد على اكس زائد اكس او كاري غطير من اكس او كاري غتبقى او ناقص واحد على اكس. هاي شوف هاي الاكس او كاري غنخليه هنا، اكس او كاري غتشطب مع الاكس او كاري غتبقى بحال هكا او ناقص واحد على اكس. هاي هكا غتبقى. يمكن لك تعمل او ناقص واحد على اكس، غتولي او ناقص واحد على اكس عامل جوج اكس زائد واحد. هادي هي اف بي. صافي. الا قال لك عطا جدول التغيرات، الا قال لك عطا جدول التغيرات السؤال اللي موراه اش غتقول؟ لدينا لكل اكس ينتمي تي دو اف اكسبونسيال ناقص واحد على اكس ديما اكبر من الصفر، ديما اكبر قطع من الصفر، الاكسبونسيال ديما اكبر قطع من الصفر. غنقول اذا اشاره اف بي دو اكس هي اشاره هادي، وغدير اسيدي غدير جدول الاشاره تاع هادي. راكم كلشي كيعرف يدير جدول الاشاره تاع هادي، كلشي كيعرف فيكم غيدير. صافي متفقين. المهم في هاد الحصه شايفين دابا من التمرين ديال الاشتقاق في الحصه المقبله ان شاء الله غندوز لكم لواحد التمرين اخر، تمرين اخير في الاشتقاق، ومورا غندوز للتمرين الفقره ديال الدول الاصليه ديال داله الاكسبونونسيال، وغندوز فيها حتى هي غندير فيها واحد جوج تمارين ان شاء الله ولا واحد ثلاثه تمارين. يلا خليكم دابا في امان الله.